تعالى بقى زي ما عملوا مع معظم زعماء العرب زي ياسر عرفات وصدام حسين والقذافي، اللي هو داخل عليك يقولك السلام عليكم وقال الله وقال الرسول، وهو بتلاقيه بيقولك اطلع بره، أول ما يلاقيك بتزعق يقول عليك ده إرهابي وياخدوك ويحاكموك. هما بيقوموا الحرب ويزرعوا البلطجية بتوعهم ويخلوهم يحتلوا أرضك، وبعدين أنت لما تيجي تكرش البلطجية دول يقولك لا حاسب حقوق الإنسان وأمريكا تتدخل والعالم كله يقف مع البلطجية دول، ويقولك حقوق الإنسان وهم في شعائر الماسونية فاتحين بس يقولك جماعة أخوية وبيساعدوا بعض وبتعمل على نشر حقوق الإنسان وعلى نشر المحبة في العلن وفي الخفا زي ما انت شفت لكم كده بالظبط. أحداث كلها مترتبة ورا بعض، كل لما يحطوا إيديهم على حاجة يخشوا على اللي بعدها وهكذا، وكونهم يحطوا الصهاينة في وسط العرب عشان يحتلوا الشرق الأوسط كله ويبقى تحت سيادتهم وينهوا الأديان تماما لتحقيق مخططهم بالكامل. من بعد ما نجحت الخطط دي معاهم جه روتشيلد وقال لك بس احنا مش هنشتغل في السر، لا احنا نعمل نوادي، وعملوا نوادي اللي منها الروتاري والليونز وهنتكلم عنه في الحلقات الجاية. وقال لك بقى فكك من الدين والكلام ده، خلينا ننشر الحرية والمحبة. وقامت الثورة الفرنسية على ايد الماسونية، والثورة دي كانت قايمة على الحرية والأخاء والمساواة. الخطة اللي بعدها اغتصاب ممتلكات الشعوب. يجوا بقى على الدول العربية، ايه ده انت عندك بترول هاته، انا الوحيد اللي ليا الحق في البترول لان انا صاحب البنك المركزي البريطاني واحنا اللي انشأنا امريكا. ويجيب لك بقى ايه كل اللي عملوه من زمان، ويقول لصاحب البترول لو ما اديتنيش البترول هقطع عنك كل شيء والمعونات وهتقوم حرب عليك ومن جميع الحلفاء، والحلفاء دول اللي هم حلف الناتو. يعني من الآخر شغل عافية وبلط. الهدف المهم هو القضاء على الأديان، السيطرة على الاقتصاد العالمي وجمع المال وكسبه بأي طريقة. عشان كده تلاقي شركات عظمى تحت سيطرتهم، منهم بيل جيتس صاحب شركة مايكروسوفت. من أهم أهدافهم اللي شغالين عليها دلوقتي هي السيطرة على الصحافة والإذاعة وأي دور للكتب والإعلام والسينما بجميع المخرجين في العالم، كل المنتجين، كل ده تحت سيطرتهم إلا فئات قليلة جدا ودول بيتم التخلص منهم. هدف شغالين عليه حاليا هو نشر الإلحاد والتخلي عن كل المبادئ الدينية اللي بتحثك على الاحترام والتقوى والخوف من ربنا. وبصوا ما شاء الله الشعب العربي حاليا عامل ازاي. توجيه اهتمام الناس للإثارة واللعب والبعد عن الدين والصلاة. أنا مش شيخ ولا أفهم في الدين، ويمكن أقل شخص عربي يفهم في الدين، بس أنا أحب أقولك إن إحنا في غيبوبة وضايعين. الهدف اللي بعده نشر المنازعات على الدين والحروب الطائفية زي اللي حصل في مصر قبل كده لما حاولوا يوقعوا بين المسيحيين وبين المسلمين وعملوا فتنة طائفية، ونشر العرقية والفوضى. حتى المجاعات والأوبئة زي كورونا وسارس وإنفلونزا الخنازير والطيور وكلهم ورا بعض ما شاء الله، كل ده بيحصل حواليك وتقول لي مفيش مؤامرة على العرب. لا يبقى كده لا تعليق بصراحة. الهدف اللي بعده قتل وخطف كل من يعترض مخططاتهم، والاعتماد على الجواسيس في جمع المعلومات لتحليلها واستخدامها ضدنا، استعمال العنف والإرهاب للسيطرة على أي حد مش يهودي. الهدف اللي بعده يعملوا منظمات سرية للسيطرة عليها لمصلحة اليهود. الهدف اللي بعده التحكم في الدول ونهب ثرواتها. يعني من الآخر هي سياسة وماشيين عليها، هي نشر الإلحاد ونشر الشذوذ الجنسي. يعني شغالين على تفكيك الأسرة والزواج اللي أمرنا بالدين، وينشر لك الزنا والشذوذ الجنسي والتحول الجنسي، يعني الراجل يبقى ست والست تبقى راجل وكأننا عايشين في زريبة. ونشروا فكرة الإجهاض، إن الست من حقها تقتل ابنها عادي وهو في بطنها. بينشروا مخدرات عادي في جميع دول العالم، وبعض الولايات في أمريكا بقت بترخص عادي الماريجوانا، وكولومبيا نفس النظام. يعني بيخربوها على الآخر، عايزين يدمروا كل الشباب عشان لما يبقى الشباب دي تكبر وتبقى مراكز ومناصب في بلادها تقدر الماسونية تتحكم فيهم بكل سهولة. وحاليا ده بيحصل عندنا في بلادنا العربية، وهم برضو اللي نشروا فكرة حرية المرأة وإن المرأة تبقى متحررة، لدرجة إن نسبة الطلاق بقت عالية جدا. ليه؟ لأن المرأة حبت تعيش حياتها بشكل مختلف بعيدا عن الجواز وبعيدا عن البيت، وتنزل وتروح وتيجي بدون ما حد يقول لها أنت بتعملي إيه. وللأسف هو ده اللي بيحصل عندنا، وهو ده اللي مضيعنا. في الآخر حابب أقول لك خلي بالك من نفسك أنت وأهلك، واكتبولي في كومنتات عايزين نتكلم عن إيه الحلقة الجاية. وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب لأن ده هو اللي بيدعمني. سلام عليكم.